اذا كتقول لي هاي هاي كنشكركم بعدا. الوالد، لاباس؟ داكشي مزيان، الله يحفظك. لاباس وليدي، قال. بوس لي، بوس وليد، زيد بوس. واش دا والوالد كان كيتسنى فيا ولا يتسنى فيك. نهار كامل؟ نهار كامل هو يتسنى فيك. مسكين، قلت لي جيت، قالت لي جد راه من البارح هو لابس جلابية وكيتسنى فيك. كي دايرة جده؟ لاباس؟ لاباس. كلشي مزيان جده؟ الحمد لله هاد الساعة. الله يحفظك. دايرين الوليدات؟ لاباس عليكم؟ هو خير، الله يحفظكم. امين الله جده. يحفظ معكم نبي. امين امين. هذا جيبنا عليكم. الله يحفظك. la famille، جيت اليوم، جيت نشوف الوالد. مع كنت جيت البارح، كنت بنديه معايا، وقع شي مشكل وما مشيت وما ديتوش معايا. واليوم قالت لي جد راه النهار كامل هو لابس جلابية مع الصباح وكيتسنى فيك، والله العظيم يا جده. اي وليدي. الله يحفظك. هذا خط. نعم، الله يحفظك يا جده، كلشي بخير؟ كلشي بخير. لاباس عليك بعدا؟ الحمد لله، حنا معديين. الله يحفظك. عادي وليدي، الحمد لله. الله يسهل عليك يا جده، الله يحفظك لينا جده. غندي معايا. هو وليدي ديه، الله يحفظك. غادي نديه. المهم لاباس معايا هذيك، جيت في عشية نجيو معايا. المهم لما جيناش راه بات معايا، صافي. الله يحفظك يا جده، يلا الله يعاونك، الله يعاون جده. امين. la famille، غادي ندي معايا الوالد اليوم، احسن حاجه، قسما بالله كنفرح ملي كنشوف الوالد مسكين فرحان. عمي. شو النبي؟ اش كدير؟ مكتوجة. كتضلل ولا؟ انا كنبدل. كي داير؟ قتلتنا الشمس، الشمس حارة. ياك؟ كلشي بخير؟ كاني. الله يحفظك يا عمي. امور هانية. الله يلا بخير. الله يسلمك. الوالد قال لي نهار كامل هو كيتسناني. واش عندي مرة؟ ها؟ آه. بس ان شاء الله فيه كامل. تهلا فيه، تهلا فيه، دوش له، تهلا فيه. ياك؟ انا من الخدمة تهلا. كنا ندوشو ليه. الله يحفظك. مسكين فين جالس راه. الحمد لله، احسن حاجة la famille هو مسكين ملي كنشوفو كيفرح مرة ما كنجي كيتسناني. donc غادي نمشيو كاملين. الوالد الوالد مشيو مشيو الوالد. ماك الوالد الوالد مسكين الوالد. سلام سلام، بخير؟ لاباس عليك؟ هاني لاباس؟ جلست. الكوستانة ديال الغدا وصلتي عمك؟ الوليد، لاباس الوليد؟ ها لاباس؟ لا جلس جلس. هاك ريح جلس. وليد راك جالس مزيان تما؟ ها؟ مرتاح مرتاح ميلود، مرتاح مع راسك؟ وليد تكلم تكلم. قول لي ميلود، مزيان؟ ها؟ الوليد وليد. لاباس؟ داكشي مزيان، الله يحفظك. لاباس وليدي، قال. بوس لي، بوس وليد، زيد بوس. لاباس؟ الله يحفظك. ماشي وليده، لاباس وديري. لاباس وليدي. وليدي ياك؟ لاباس وليدي؟ هاك ها ها. وليد. هاك حقك ديال الحلوى وما كاتاي. صافي الوليد، كول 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 الولد، صح كول. لاباس وليدي، كول كول تعطي الضغط. لاباس وليدي. ايوا شوف. والوليد وليد، حلوة زوينة. ها وليد عشوية رطبة هذيك الولد. وليد واش زوينة ولا عيانة؟ ها عشوية ها؟ لاباس وليدي. آه. سبحان الله العظيم. احسن حاجة الوليد عقل. وليد عرفتي شنو الوليد؟ شوفي وليد، عرفتي شنو؟ راك عزيز عليا، اخبارك؟ بارك بارك زدك هاتي، بارك عليك، الحمد لله. بارك عليك. ويا وليد. شوفي شوفي شوفي، حل فمك الوالد، حل. عندك بقى عليك السنان. شوفي شوفي، حل فمك، حل فمك، شوفي شوفي شوفي، هز، شوفي، دور دور، حل فمك، حل، حل فمك الوالد. واش عندك من سنه؟ شوفي يا صاحبي، شوف، حل فمك، حل، حل، حل فمك، زيد زيد، مازال باقي عندك سنان اصاحبي. الوليد وليد وليد، باقي عندك سنان، راه خاصني كاين شي ثلاث سنات ولا اربعه. وليد وليد، خاصك غير شوية سنان ياك؟ ها شو ديري الوليد؟ ديري شوية الروض وليد. الوليد ترويزات الوليد، احسن حاجة. سمعتي الولد اش قال لي مسكين؟ مسكين جالس معانا تما، احسن قسما بالله الواحد فرحان، كنت فرحان وحق الله. علاش؟ حيت مسكين كيهضر معايا، حالته بدات كتحسن شوية من شوية. ياك الوليد؟ وليد زيد، راه طق، ضرب، تضرب الصح، ضرب ضرب، زيد، اريد اريد اريد، جري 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 جري، زيد. اخبارك الوليد؟ عنده احسن جلسه، احسن جلسه مع احسن وليد، احسن بلاصة. وليد بلاصة الوليد، حق الله العظيم مسكين قالت لي جده لبس جلابه مع الصباح بقى كيتسناني تنجي نديه. قلت لي البارح وانا غنجي. قلت لي البارح، قلت لي حتى الغدا وغنجي نديك. وليد وليد، عقلتي البارح قلت لك غدا ونجي نديك؟ ها؟ انا نلبسها ونساوي. والله العظيم انت غدا بقيتي لابسها. حق الله قالت لي مرت عمي بقى كيحيد من الغبرة بحال ما هكا ونقيها. ياك الوليد؟ وليد وليد. يلا ميلود ميلود ميلود، يلا انت فرحان؟ يلا كنت فرحان، عطيني يدك يلا. قال شتي كنتفاهموا بالاشارة. مسكين، الله يشافي الوالد، الله يحفظه، تهلاو في والديكم، ردوا لهم البال. الوالدين راه بحال شي شعره كيضرب البرد كطير، ما تبقاش تلقاها، ما تعرفها فين مشات. تهلاو في والديكم حداكم مازال كاين في الحياة، تهلاو فيهم وعيشوا معاهم اللحظات. التليفونات راه قلبوا كلشي، وليدي كتجلس في العائلة ما كتلقى حتى شي واحد كيتصنت لواحد. تهلاو في عائلتكم ودوزوا معاهم وقت، دوز مع امك وقتها ودوز مع باك وقته، ورد ليه البال وخرجوه وساريه وتهلا فيه. داكشي اللي قسم الله، راه كلنا حتى واحد ما لاقيه كيف بغاة، ولكن الظروف راه ما كتجيش مقاده. الا ما خلقتيش نتايا وقت فين تهلا في والديك وتكون معاهم، راه عمرو غيكون. ما الحياة هكا دايرة، غتبقى تابعها، ما غتلفك، ما تخليك دير حتى حاجة. الله يسمح لنا من الوالدين. غادي نمشي ناخذ الوالد شي حويجات دابا ان شاء الله، ونوريكم الوالد كيفاش غيولي ان شاء الله. فين ان شاء الله الرحمن الرحيم ناخذ ليه شي حويجات يكونوا زويونين، نلبسو شي حسانه، غنوريكم الوالد با ميلود عاوتاني في حله جديدة. وليد ضرن غتولي مزيان صافي. وليد ناخذ لك حويجات مزيانين، يا توقد شوية، توقد الصح. يلا la famille تتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم غادي نوريكم با ميلود كيفاش جا. عاد واحد اللبسه ما شاء الله، هذاك الشيء ديال الهماويه، والله العظيم الا ما شاء الله جا غزال تبارك الله الرحمن الرحيم. الوالدة كتقول لي هاي هاي، كنشكركم بعدا. كنشكركم كامل.